الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. الله ما شاء الله. الذين ينفقون في السراء والضراء ما شاء الله. والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس ما شاء الله. والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله ما شاء الله. بالله. اذكروا الله ذكرا كثيرا. ما شاء الله. فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله
أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين صدق